الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير وانكم هانيه. اليوم راس العام ديال السنة الامازيغيه، غادي نصور لكم شوية دوزوا معايا النهار كيفاش غادي يدوز. ونبغي نستغل الفرصة باش نقول لكم ماسك سمباركي، الله يدخل عليكم بصحة والسلامة باش ما تمنيتو. انا جيت باش نطلق شوية ديال الموسيقى الامازيغية ونمشيو باش نوجدوا الفطور. تمام. تمام. Allez, dans ce coup-là. Alors بنات نجي ندير طاجين عادي ديال الدجاج بالخضر. نوريكم الطريقة ديالي. المهم انا راه قطعت هنايا الخضرة اللي غادي نستعمل، وغادي نهز واحد البانيو غادي ندير فيه الدجاج. بالنسبة للعطريه غادي نديرو ملحة، بزار، خرقوم، سكنجبير تقريبا بحال هكا، ولا جوج فصوصه كبار ديال الثومه. غادي نزيد الربيع، نقطع كبير داكشي باش يبان لكم بحال كثير، وشوية ديال الماء صافي. وغادي نحاولوا ندخلوا هاد الشرموله مزيان. Entre-temps انا المهم راه درت الزيت باش تسخن شي شوية باش نقلي هاد الدجاج هو الاول في الزيت. من بعد ما حيدت الدجاج غادي نبقى ندير دابا الخضرة حاجة بحاجة. كاين الطريقة العادية، ولكن انا كتعجبني هاد الطريقة باش كتجي الخضرة مدقه مزيان، ما كتجيش هكاك ما فيهاش المذاق. كما درت هكا البصله نحطها فوق الطاجين ونديروا الخيزو، نديروا البطاطا واللوبيا وكل شيء. ايوا البنات ما يمكنش ندوزو راس العام ديال الشلحه بلا ما نلبسو اللبسه ديال الشلحه، نبروفيتيو نيت من هاد المناسبة باش اننا نلبسوها، بما انه ماشي شي حاجة اللي كتلبس بزاف، يعني ما كنهزهاش بزاف غير فاش كنلبسها، حيت ما كيكونش علاش. بالنسبة للبسه ديالي عندي فيها هذا، كاين عندي الصايه حتى هي ديالها في الابيض، كاين عندي الدال حتى هو ايدوكان. انا هنايا زيت زيف احمر هو اللي غادي ندير بلاصة القطيب، حيتاش ما عنديش القطيب، كنت لبستو فواحد العرس ومن ديك الساعة ما عرفتش فين هو، واقيلا جمعتو شي وحده معاها ولا شنو بالضبط. داكشي علاش زيت غير زيف احمر هو اللي غادي نديرو على شكل قطيب وصافي. بالنسبة les accessoires اللي عندي، كاين هذا، كاينين هادو وهذا، عندي حتى des boucles ولكن نسيت ما هبطتهمش معايا. المهم البنات حنا نديرو تاكله. المهم انا درتها هنايا ترطب، خليتها تقريبا واحد الساعة في الماء. دابا غادي نصفيها وغادي نديروها طيب.